سبق وأن دندن رئيس الوزراء اللبناني سعد الحريري أغنية هلا بالخميس، إلا أنه هذه المرة غناها برفقة صاحبها الفنان معن برغوت بعد أن استقبله في بيت الوسط برفقة والده ومدير أعماله. نتابع بعد بكرة شو؟ خميس وهلا بالخميس تيرارتارا تيرارتارا تيرارارارا هلا بالرئيس بعد بكرة شو؟ خميس وهلا بالخميس تيرارتارا هذا الفيديو انتشر بشكل واسع خاصة في السعودية ودفع بالناس إلى البحث عن الأغنية وعن صاحبها على جوجل. نتابع